الحاجة الصراحة الثانية اللي نفعتني بزاف هي انني درت un système في حياتي. ça veut dire انني اي حاجة كنبغي نديرها كندير لها le système. مثلا في الخدمة الا كنت كنخدم كندير un système في الخدمه، كل نهار شنو كنخدم، les tâches اللي عندي، اولا مثلا الا كانت شي حاجة في الدار ولا القراية ولا اي حاجه، كنحاول ندير un système اللي كنقسم به. واحد الحاجة اللي غادي تنفعكم بزاف انا غادي نوريها لكم دابا نيت في ال iPad وغادي نخلي لكم screenshot، هي ملي كنديرو planning ديال chaque semaine. انا بالنسبة ليا la semaine هي اكثر حاجة كنقدروا اننا نتحكموا فيها. انا نوريكم بحال اش planner اللي كنستعمل. مثلا كتستعملوا شي حاجة اللي دايرة بحال هكا، انا غنخلي لكم screenshot. كاين بزاف ديال الحوايج في Pinterest تقدروا تجبدوهم وتامبريميوهم، كينفعوكم بزاف. كديروا planning مثلا surtout في الوقت ديال les examens، اولا الا كان عندكم بزاف ديال les tâches ménagères في الدار، او لا الا كان عندكم مثلا قرايه وبغيتو تقسموا الوقت ديالكم في القرايه. donc احسن حاجة هي ديروا واحد ال planner اللي فيها السيمانة ديالكم كامله.